Merci. Salut les amis, au milieu de nulle part, à côté d'Yel, la montée d'Yel, Zawiti Fran. Et voilà. Alors, on a de bronze. شوفوا السما كي دايره. ها انا في الحفاظ بالشتاء. هانتوما كتشوفوا ها الواد، الواد ديال الاستاذ ديالنا الكبير السي كريم، الله يكثر خيره، ود المنطقه اللي ها انتوما واش ما تقولوش فيني ولا ميني. ها